واليوم الثالث بالعيد. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا هسه احنا باسطنبول بمنطقة اقصراي. طبعا التليفون هواي دق بيه الناقصة لانه قبض ولابتوب انا ما جايبها وياي حتى انقل الملفات بفلاش او برام وبعدين اخذهن. المهم بالفندق قاعد نفسه اخذت الحاسبه ورتبت نقلت لي الفلاش. وهسه احنا رايحين على البحر، رايحين جزيرة أدا ورايحين هواية اماكن. تعالوا ويانا. اول فقرة خلينا نتريد، يلا تابعونا. اطيب مطعم باقصراي اللي يريد يجرب الاكل هو مطعم سوري، مطعم انس. تقريبا اطيب مطعم بكل المطاعم السوريه الموجوده باقصراي. جربوه وشوفوه، قريب قبال المترو اللي يطلع لسلطان احمد. هذا القطار اللي جانا احنا نصعد فيه. بوت مي بارد على هذا الحار. وهسه احنا وصلنا للموانئ حتى نركب السفينه. هسه احنا باوروبا نعبر الاسيا. اعتقد هسه لازم اخلي لكم فيديو يعني اتعب عليه بالمونتاج حتى انتم هم تتونسون وتشوفون اسطنبول كليتها. يلا 1 2 3. هاي ثالث سفينة وحدة. هاي ثالث سفينة حنصعد على عمود لنوصل لجزيرة أدا. طبعا بفضلكم القناة مالتي حتوصل 1000 ومتأكد هاي الأربعة أيام إن شاء الله حتوصل 1000 بفضلكم أكيد. وطبعا هو 1000 مو فد عدد فشي يعني، بس بالنسبة لي فشي لأن جاي يصعد بسرعة كلش كبيرة. وبعد همتكم شدوها أكثر أموت عليها. تابعوني. طبعا هاي الفلوقات أنا جاي أصورها ما تخص تركيا بأي معلومات، يعني ما جاي أحكي على معلومات عن أي شيء، فقط ونسة وفقط ذكرى تبقى على اليوتيوب إلي والأصدقاء وحتى أهلي وأصدقائي اللي بالعراق هم يشوفوني. وبعدين إذا طلعت من تركيا راح تظل الذكريات كلها مخزونة باليوتيوب بالفلوقات. ولذلك أنا جاي أصور هاي الحلقات اللي هسه انا جاي اصور طبعا بايام العيد. انا حنزلهن ورا العيد اكيد لان انا باسطنبول وما موجود وياي اللابتوب حتى امنتج وانشر على اليوتيوب. هسه انا جاي اصور بايام العيد وان شاء الله اول ما ارجع بيتي اللي بكوتاهية راح ارجع اصممهن وامنتجهن وراح انشرهن على اليوتيوب. السفينه من الداخل. سامعين الاغنيه مال نصعد جبل ننزل جبل. هسه احنا مثلناها بس بالسفينه. نصعد سفينه ننزل سفينه. هاي ثالث سفينه وراح نركب هسه الرابعه. طبعا هسه احنا بجهه اسيا نريد نعبر جهه أدا. وتابعونا انتوا اكيد ما عندكم شيء. لا تنسون الدعم، لا تنسوا نكمل الفيديو وشوفوا وانزل جوا. اشتراك على جرس طبعا شيء ببلاش لا تدفع فلوس ولا ابد. لا تشوفون ورايا هذيك البنايه اللي بنص البحر اكيد شايفيها بالمسلسلات. هاي شنو هي؟ خليني اسولف لكم القصه مالتها. طبعا كانوا قبل العثمانيه كان عنده بنيه شلون نقول رئيس مالتهم القديم كلش قديم من آلاف السنين. كان عنده احلى بنيه بتركيا. وين ما تبات هاي البنيه يطلع لها حيه بالليل وتخاف هي كلش تخاف. طلع لها حيه تريد تبلعها وتنهزم. فظلت اكثر من مره تطلع لها الحيه. فقرر ابوها انه يبني لها هذا البيت اللي بنص البحر على عمود يستر عليها. وبناها هي وباتت به 3 ايام وبيوم الرابع طلعت لها الحيه من البحر واكلتها وماتت. فهاي قصه حقيقيه مو تمثيل ولا اي شيء. اللي هو هذا اكيد كلياتكم شايفين بالمسلسلات. ويقول لك تركيا ما حلوه. طبعا هسه ركبنا السفينه الرابعه وهسه رايحين جزيره أدا. هسه احنا هذا السهم راح نجي قرب اسوي الزوم على أدا جزيره أدا. هسه هاي احنا السهم الازرق روح على أدا فوق. بس على فوق هاي هيات هاي جزيره أدا. طبعا هسه رايحين لجزيره أدا وتقريبا صار لنا نص ساعه مو كثير ساعه. تقريبا صار لنا نص ساعه بهاي السفينه وصار هاي رابع سفينه نصعدها ونص ساعه. وراح ننزل بهاي الجزيره وان شاء الله باكر هم راح نجي نفس الطريق بس نطلع قبل على جزيره الاميرات. وراح ننزل هناك جزيره أدا. هاي ما يجي عمره خساره. طبعا صار 40 دقيقه بالسفينه جاي نمشي وهسه تقريبا قربنا نوصل لجزيره أدا. وما احكي لكم الحر شيء مو طبيعي. والحمد لله نزلنا جزيره أدا بسلامه.
هذا الفلوج راح اخبطه ويا الفلوجات الباقيه، لانه انا نويت انه بعد ما اصور هذا وصورت 3 فلوجات، بس طبيت لهالمدينه المائيه اللي باسطنبول، اكبر مدينه مائيه موجوده حاليا باسطنبول، فقلت راح اصور فيديو واخبطه وياهن، اخبطه ويا باقي الفلوجات. بس هذا الفيديو يعني هذا مو فلوج والا حسويه لزق. المهم اشوفكم، يلا ظلوا ويانا. احلى منظر تشوفوه taqriben كمدينه مائيه. 1 2 3. Ya orta taraf. Çabuk yoruluyorsunuz. Daha canlı olabiliriz. Çocuklarla birlikte. طبعا انا ما نويت اسوي فلوج، بس طبيت المدينه المائيه لانه تليفوني ما بيشحن، والكاميرا عندي كاميرا جوبرا ضد المي ما جايبها، نسيتها ببيتي فغلطة عمري. بس وعد من عندي راح اجي واصور لكم فلوج كامل بهاي المدينه المائيه اللي اكبر مدينه مائيه باسطنبول. اللي يحب يجيها اسمها اوك مارينا. اوك مارينا اللي يحب يجيها، تبعد عن اقصراي ساعه واحده، عن مطار اتاتورك تبعد تقريبا ربع ساعة. اللي يحب يجيها اوك مارينا. اوك مارينا أكبر مدينة مائية موجودة تقريبا بتركيا كلها، مو بس اسطنبول. وهذا صورت الفلوج، راح ادمج ويا الفلوج مال البارحة مال اسطنبول. أنا عمود أشوفكم الفلوج شوية حيصير كبير بس حتى تتونسون. يلا لايكات اشتراكات ساعدونا حتى أنا بساعدكم أطلع مسافات أكبر وأبعد لعيونكم. طبعا اللي صورت لكم إياه هو جزء من المدينة المائية. طبعا مو بس مسابح، هواية كنافورات وهواي زحليقات وهواية شغلات، بس ما اقدر اطلعها كليتها لان الشحن مال تليفوني راح يخلص وتيهت الجماعة وين حلقاهم ما اعرف، لان هي هاي مدينة كاملة. يلا ظلوا ان شاء الله نلقاهم. وهذا الفلوج حنهيه هسه واخليكم على الفلوج مال اسطنبول. يلا روحوا كملوا شوفوا وين رحنا، وحتى انا من راح اتونس كافي. يلا مع السلامة من هذا الفلوج. بس يلا ظلوا ويانا بذاك الفلوج. 1 2 3 ارجع لاسطنبول. ما تصدقون العالم ايش قد بالسفينة يعني. هاي حالتنا قاعدين على الدرج، ماكو مكان. وهسه احنا بالسفينة وحالتنا شلون قاعدين. تقريبا 2000 شخص هاي السفينة والدنيا مقلوبة. وهذا اخر فلوج من السفينة. هسه حنروح للتفسير، تابعونا ويانا. ما حسوي لكم شو، حسيت هاي حركة جديدة انا اخترعتها بالصدق. جاي ناكل فلافل هسه عراقية بهذا المطعم، ووراها حروح للفندق، ووراها هسه حقول لكم 1 2 3.